ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь залетая самой, заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся, я склоняюсь перед тобой, будто молятся, я склоняюсь перед судьбой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. منين اللي بينفذ وعده وبيجيب ماريسا لأكيم، ومحاولة الهرب من العصابة كانت رح تكلف حياتها. غولي خان بيمسك المنجم على الطريق، وأول ما عرف إنه أنقذ زليخا قتله قدام الحراس. يورومالاي لما صار عنده أمل إنه ماريسا عايشة راح لحتى يدور عليها. بيلتقي بليديا بالصدفة اللي بتحاول تجذب اهتمامه ليحبها. زليخا لما عرفت إنه زوجها ما بده إياها بطلت تاكل لتموت، بس بيترو وعدها إنه يروح ويجيب لها غولي خان لعندها. نسوان الضيعة بيلاقوا ألتان مرمي بالغابة. ماني شايف ولا سبب لحتى نأجل سفرتك على تركيا أكتر من هيك وقعدتك بلا فايدة. ليش عم تتعب لي قلبي معك؟ ما عم بفهم. ليك أبي، بصراحة ماني قوي مثلك. يا ريت تفهمني. معقول مو شايف إني ما فيني فارق هذا المكان؟ هذا البلد مدفونة فيه مرتي زليخة، ما فيني إنساها. حاسس روحها لساتها معي، ماني عرفان شلون بدي روح واستوعب موتها. بس تذكر غولي خان، ما فيك تعيش بالماضي. بدك تصدق يلي صار لتكمل طريقك وتقدر تبني مستقبلك. جاوبني أبي، شو هالقسوة يلي عم تعاملني فيها؟ قسوة؟ انت بتعرف شو عم تقول؟ بس يا ريت مرة واحدة تتذكر كم مرة غلطت ومرة قتلك ياها، وكم مرة أنا حميتك من الإشاعات وتشويه السمعة يلي لاحقتك، وبعد كل يلي عملته تتهمني إني قاسي وما عم بستوعبك؟ قدامك طريق واحد بس، إنك تبدأ من جديد وتنتبه على مستقبلك، والمكان المناسب لهي البداية هو تركيا. بدك تتزوج وتجيب ولي العهد، مفهوم؟ ولي عهد؟ حاكم العالم؟ شو لساتك مصدق حكي هالخاين لهلأ؟ هذا واحد دجال، منيح إني قتلته. أنا ما بآمن إلا بإرادة وعدالة ربنا. نحن عيلة كتير مهمة وعريقة وملتزمة وما بتأذي حدا ومكانتها عالية بالمجتمع. رح تتشكرني لأني عم وجهك التوجيه وأصريت عليك تسافر وتروح على بلدنا. بس يا أبي خلاص بكفي غولي خان، ما عاد بدي حكي بالموضوع، بس احكي شي لا تناقشني. هلأ أبي خبرني إني لازم سافر، عطاني 3 أيام لخلص أموري. بوعدك انهي لك موضوع الحارسة؟ لا بعيوني بدي شوف إنه نسفروها. اللي وينه خادمك؟ جاوبني، وين خادمك ومصرياتي؟ بصراحة ماني فهمان شو اللي صار معهم. الشي الوحيد اللي فيني أعمله هلأ إني بنفسي أطلع دور عليه. لكان اطلع مباشرة. هو مو بس سرق لي البنت، سرق لي مصرياتي وهرب، بس رح جيبه لو وين ما كان يكون. رح خليه يندم على الساعة اللي شافني فيها. هالزلمة كتير وفي إلي وما بيعملها. رح أشوف شو اللي صار. استعجل شوي.
عم يغلي. وينها؟ ديميان تعال شوف. شو؟ روح ورا بسرعة روح. وأخيراً استنى، أنا بترجاك بعطيك اللي بدك إياه. بافلوخة، شو صاير؟ انت بدك تهرب؟ مسكتها لهي الواطية وهي عم تحاول تهرب. دميان، تعال نمسكها. شوكا شوكا دميان، تعالوا تعالوا عندي. لوين بدك تهربي؟ تركني. سكا لكني اهدي. سكا منيح، لا تخليها تفلت. بدك تغافلينا وتهربي. تعال شيل. هات ولا جوا. تعالي تعالي بسرعة. حاجة حاجة حوصي شبك. وطي صوتك عم بقول لك. امسكها منيح شبك. اسكتي ما عاد تسحبك. وطي صوتك. فوت. خود شراب هي، بس شوي شوي لا تحرق حالك لأنه كتير سخنة. بس شو هي؟ أعشاب مفيدة. هاي وصفة قديمة ورثتها من ستي. على فكرة كل الروس مستمدين قوتهم من هاي الأعشاب العظيمة والخاصة فينا. شراب بس هي مو للأتراك، بموت وما بساعدهم. شوي شوي شوي، ما تستعجل ابني. قلت لك بهدوء مشان ما تحترق. ما بتحبي الأتراك ما هيك؟ كل الروس هيك. ليش مين فينا يا ابني بيحب يشوف تركي؟ شربها كلها بس على 100 مهلك. صحيح لهلأ ما قلت لي شو اسمك؟ شكلك غريب شوي، احكي لي عن حالك. ليش هيك ساكت؟ أنا بينادولي ديمتري. اسمك أصله أوكراني مو؟ ايه تماما. قلي شو نوع قبيلتك؟ مولدافية ولا هنغارية؟ نحن من تجار البلقان وأجيت أعرض بضاعتي. ولما بضاعتي ما عجبتهم للتجار عاقبوني هيك. ايه شو هالقسوة اللي عندهم؟ كيف ممكن يعملوا معك هيك مشان شوية بضاعة؟ بس لا تخاف، أنا رح ضل جنبك لتوقف على رجليك. شكراً لك. ما في داعي تتشكرني، أنت بمثابة أولادي. أنا كمان كان عندي أولاد شباب يمكن بعمرك هلأ، كمان كان عندي رجال قلبه طيب.
وتركوا لك هي الذكرى؟ ايه، ما ضل منهم إلا الذكرى، وما بعرف وينهم هلأ. ناطرة، هلأ المهم توقف على رجليك. بلكي عروستك ناطرتك. عروستي حلوة كتير وكتير مميزة، حارست حدود شجاعة وأصيلة. الله يحميكن. رح تعزموني على عرسكن؟ ايه أكيد، رح يكون عرس كبير كتير تحكي فيه ضيعتهم. رح يغنوا وينبسطوا ويعزفوا على الأكورديون ويسهروا على طاولاتهم للصبح، والقمر يضوي على وشها الحلو، وما أخفى لأنها نايمة على إيدي. خدي كلي. ولك انت عود عائل، لو اهدوا علي شوي يا رجال، بذبحك. بس تجوع بتلمون. ما بدك تاكلي يعني؟ رح خليكي بالاكل يومين ثلاثة لشوفك شو رح تعملي، وبس تفرطي قدامنا منفكر وقتها إذا من طعميكي. تعالوا معي. العمى. كنس منيح، بدي الأرض نظيفة، ما بدي ولا وسخ على الأرض. ليديا فاقت ولا لسه؟ ايه، قاعدة بالصالة. شو قاعدة عم تعمل؟ روح شوفها. يسعد صباحك. ليش معزبة حالك؟ يسعد صباحك، وهي الشاي جاهز. شكراً على الاهتمام اللطيف، بس يا ريت تتفضلي وتشربي معي الشاي. أكيد يور ملاي، رح أقعد. كاسة الشاي معك ما بتتفوت، حكياتك كتير حلوين. تفضلي، هذا لإلك. وهذا لإلك. شكراً كتير. يور ملاي، فيني أسألك؟ الصبية يلي عم تدور عليها إلك فترة هي عروستك شي؟ لا أبداً. لكن بتكون أختك؟ لا لا لا، هي مو قرايبتي أساساً، وهي القصة طويلة. بس هي هلأ واقعة بمصيبة كبيرة بسببي، وأنا بصراحة حاسس بالذنب مشانها، ولهالسبب لازم لاقيها وبسرعة وساعدها قبل ما يفوت الأوان ونخسرها على الآخر. بالمناسبة، لما كانت هون سألت إذا في حدا عم يدور عليها. معناتها هي هلأ بحاجتي. 1,000,000%. وأكيد أنت فيك تنطرها هون لحتى ترجع، ووقتها بتقدر تساعدها. امشي، حرك حرك حرك. ترررر. مرحبا سيد أكيم. استلم مني. هون منحاول نرضي كل الضيوف وكل الأذواق. يعني على سبيل المثال، هالمكان ما كان مرتب، فبابا كبره ونظفه كتير، استأجر مهندسين شاطرين وعملوا لنا هي الصالة وغيروا الديكور كله. قلي شو رأيك فيه؟ بصراحة شي كتير مرتب. ضيوفنا كتير مهمين، وبصراحة الكل بيوثق ببابا وبيعرفوه قديش شخص محترم وأمين. حتى بتصدق في عنا ضيوف تجار وبيستأجروا غرف كبيرة ودائمة هون. ايه كتير حلو. ومن كتر ما بيأمنوا فينا بيتركوا بضاعتهم عنا بالمستودع بدون أي خوف. خسارة، ما عندي بضاعة أتركها عنكن هون.
أكيم بروكلوفيتش. فتى راسي عليك، مرتي خبرتني إنه بدك ياني. ايه، عود لنتفاهم. اخترت هالمكان لأنه ما بدي عالم غريبة تسمعني. شو انطباعك عن الضيف الجديد؟ قصدك الحارس؟ هذا اللي وصل ليديا؟ ايه تماما. عم تتمعشق هي وياه قدامي كل الوقت، قاعدين بالصالة جنب بعض وعم يحكوا بهدوء. شو هالحكي؟ بتمنى ما يروح فكرك لبعيد. ليديا بتهتم بأي حدا جديد، بعدين الشاب شكله مكتئب ومهموم، وما بظن إنه عم يغازلها. مو ناقص اللي يغازلها قدام عيوننا. هاد الزلمة مو عاجبني. بعدين هذا الموضوع مو ليديا اللي بتقرره، وأصلا الشاب قاعد عنا هون لأنه هو أساسا بيخدم بحرس الحدود. حارس حدود؟ إيه؟ يعني هو جاي لهون من شان شي تاني، مو من شان ليديا. هذا اللي بدي أفهمه. أكيد في إله غاية، بس نحن جماعة مسالمين وما عنا بضايع مهربة بالمستودع. لهذا السبب تاركه يضل هون على راحته. أساساً رح يبقى بس يومين. ليك شو، ركز معي. ليديا لازم تنتبه منيح وما تحكي شغلات بتخصنا للحارس، وحضرتك فتح عيونك وراقبهم. رح راقبهم. شو هالحظ النحس؟ معقول يكون جاي لعنا ليشوف كيف شغلنا بالفندق؟ بكرة بيعرف قديش عم نطالع مصاري، وبصير بدهم ياخدوا حصتهم من مصاري الفندق. اسمع شو، ايه، انت راقب تصرفاته، وانا راح فكر لك بطريقة نطفشه من هون بأسرع وقت ممكن. بدي اروح، عندي شغل مهم. كريم. تفضل. كتير حلوة، مبروكة. منيح هيك؟ ايوه زيادة. ما بدك الطاقية خليه تبعك؟ عليك. شكرا. شو معلم؟ لوين بتقدر توصلني؟ لوين ما بدك، بس أنا عربايتي غالية ها، لأنه كتير مريحة. يعني للطرف الثاني مو أقل من 10 قروش. بخصوص المصاري لا تاكل هم، معي مصاري قد ما بدك. هذا الحكي الحلو واللي بينسمع يا محترم. نحن بخدمة الزباين الدفيعة. لوين رايح يا معلم؟ بالأول بدي محل فساتين مرتب، بدي أجيب هدية. بعدين بدي إياك توصلني على الفندق الجديد. ماشي، تكرم. بس بدك تدورني ماشي، وبشربك شاي على الطريق. ايه تكرم عيونك يا معلم. لولاي يا معلم ما قدروا يحموا لك فهمنا، انت بطل تستاهل مكافأة. اليوم حاولت تهرب، لما طلعت لبرا دغري انا مسكتها، حتى انها حاولت تنط مع السطح. قمت مسكتها بايدي ليش وشها كله دم؟ ها؟ هي عم تقاومنا. شو عاملين فيها؟ وكان لازم نربطها، ما حدا قدر عليها، من قوتها كانت رح تقلع لي عيني. ها شوف خلصنا، الحق اللي تاركها ما عم يسأل عنها. ما بعرف ليش الشرة اللي عطانا مصاري تاركها وما أخدها. ايه بس هو طول كتير علينا، أنا حاسس إنه هو بطل يدفعنا. معقول يكون غير رأيه؟ خليك بحالك، هي مو شغلتك ولا فهمان؟ امشي نيل، بدي حاكيك على جنب. بابا قرر إنه يبني هذا الإسطبل من أول وجديد، لأنه الضيوف أحياناً بيجوا مع أحصنتهم الخاصة. هذا الجانب كتير مهم، برافو عليكم.
حتى ماما كتير مبسوطة بهالشغل، وبتقلي يلي رح ياخدك رح يكون كتير محظوظ، لأنه رح ياخد مهر مانو قليل بالمرة. بصراحة معها حق. بس المشكلة العريس. ليديا، امك بدها اياكي حبيبتي، بدها اياكي تساعديها بالشغل فوق. هلأ وقته هالحكي؟ أنا مع الضيف. روحي لعنده وانا بهتم فيه. شايف بعينك؟ بيعتمدوا علي بكل شيء وما فيهم بدوني. روحي بلا ما نبلش فضايح. أنا حابب أحكي معك بموضوع لو سمحت. يعني سمعت من زوجتي إنه عنا ضيوف بيهموك وناطرهم ليرجعوا لعنا. ايه كتير بيهموني، واللي فهمته إنهم راجعين بهاليومين، لهيك أنا مستنيهم. صح، هذا اللي قالوا لنا إياه. قال حبوا المكان كتير وبدهم يرجعوا، بس اليوم واحد من رجالنا خبرنا أنهم بالبلد. بس يمكن يكونوا مخربط. لا، هو بيعرفهم ومستحيل إنه يخربط فيهم. ايه وشو قال كمان؟ ما سمعون شو عم يحكوا؟ طبعا، هو سلم ووقف وحكى معهم كلمتين. ايه احكي لي. قالوا له يوصل لنا انه ما رح يرجعوا لعنا على الفندق لانه مضطرين يسافروا اليوم على تركيا، بس ما رضيوا يحكوا له السبب. معناتها انا صار لازم روح. اكيد، حصانك جاهز، مطعمينه ومشربينه واموره تمام. ابعت لك حدا يساعدك بضب الاغراض. لا، سلاحي وحصاني وما معي شيء تاني. يلي بدك اياه يا بيك. مينكا. نعم. ليش ما شلت التبن؟ يلا فورا. طمني، شو صار معك؟ الأخبار مو منيحة. احكي لا تجنني. لقيت الخادم تبعي ميت، مشلحين وكل شي معه ومغطين جسمه بورق الشجر. والمصاري؟ حتى تيابه سارقينها. يعني ضاعوا المصاري. قلت لي كان بلا تياب؟ ايه يا بيك. كان لازم تستشير نيل باللي صار، هو بيقول لك شو تعمل. ليك شيوكا، لا تخبروا ابدا بشي عن القصه. بوقتها كنا مضطرين نشلحوا للتركي مصرياته. نيل مستحيل يدني نفسه ويشلح الميت بوط وتياب مهتريين، واكيد ما رح يسكت لكم. منقول بافلوخة سرق التركي واختفى. هذا الحكي صحيح، بعدين ترجانا ما نحكي مشان ما يقتلوا. مرحبا، كيفكن يا رجال؟ أهلين فيليا. روح من هون ولا. بس أنا بعرف شي عن بافلوخة تبعكن. هي خلصنا احكي. هات من إيدك يا ولد. شفته استأجر عرباية. بافلوخة استأجر عرباية؟ أخذ عرباية من السوق، بتذكر إنه كان اسمه فلاس، ورجال رزمة مصاري كبيرة لوافق يوصله. شو طلع ندل هالبافلوخة؟ لك أنا من وقتها شكيت فيه إنه سرق التركي قبل ما ينادينا. لازم نخبر أكيم لنعرف نتصرف. لك لا، بيعاقبنا قلنا بلا. معناتها لازم نستشير نيل بالقصة. اللي قلنا شو نعمل. اسمع فيلكا، أنت ما سمعتون شو كانوا عم بيحكوا لوين بدهم يوصلوا؟ أكيد سمعت. أول شي قال بدي إياك توصلني بسرعة كبيرة على محل ببيع فساتين جاهزة. ليديا، تصرفاتك عيب يا بنتي. لك مانك خجلانة من حالك؟ لا. ليديا، شو بدهم يحكوا عليك الناس؟ يحكوا شو ما بدهم، مو فارقة معي. يا ربي جنة المخلوقة. مينكا، هات الحصان. لا تبهدلوني قدام العالم. فوتوا على البيت يلا. بتشكركن، ما قصرتوا معي بنوب. بشوفوا شكون على خير. ايه، بس يا ريت ما تطول الغيبة. ايه اكيد رح ارجع، بس لخلص اموري. مع الف سلامة. بتمنى لك حياة سعيدة ليديا، ويبعث لك عريس على ذوقك. هي منيح انك ما خليته عنا. لك شو قلت له لحتى راح بهالطريقة؟ هذا الموضوع خلاص انتهى. ليديا،
ليديا، أنا بترجاكي تروقي. لك أنا بحياتي ما عاد لاقي مثله. لا، بتلاقي أحسن منه. الجمال مو كل شي بنتي. نحن ما بدنا حراس فقرة، نحن بدنا واحد معه مصاري. إذا مو هو بتشوفوا. ليديا تعي لهون. قولي خان بيك، في واحد شكله كتير فقير وقال بده يشوف حضرتك. أنا ما بحكي معك مستويات. ما قلعته؟ أنا كنت بدي أقلعه بس هو طلب وصل لك هذا الغرض باليد. افتحها يلا. خدني لعنده فوراً. انطر هون. وينه هذا الغبي؟ أنا هون. حضرتك قولي خان؟ احكي لي، وين هي هلأ؟ انتوا عم تهتموا فيها لحتى تطيب؟ أكيد، زليخة بمكان ممتاز وعم تاخد علاجها. يعني ما في خطر عليها ورح تضلها عايشة؟ ايه، بس هي مريضة ومتضايقة، شفائها كتير بطيء. كل شي بإرادة الله. جاي خبرك إنها حابة تشوفك. أنا ما بقدر روح، مضطر سافر. رح أكتب لها رسالة. وصل لي إياها. ايه طبعا، بس الطريق مو سهل، أخذ معي كتير وقت لو وصلت لعندك. طيب أنا رح أعطيك مصاري. شكرا. خليك مكانك مثل ما بتأمر. تعطي هدول لهالمجنون. هدول المصاري لعلاج زليخة. بعدين بتراقبوه منيح وبتعرف وين مخبيين زليخة. تأمر يا بيك. أنا عندي إحساس إنه الله رح ياخدها لعنده، وبظن فهمت علي شو بدك تعمل. فهمت عليك يا بيك، بخلص منه. بنشوف شو رح يطلع بإيدك. شو في شي مشكلة؟ بساعدك؟ أهلين وسهلين. ساعدني في شيء علقان بالدولاب، ما عرفت شو هو، ما فيني ضل هون. شو هالحظ هاد؟ لازم امشي. طيب خليني اشوف. هون اطلع تحت وين شوي. بالضبط؟ هون فوت فوت راسك. ايوه. شوف في زلمة. هاد حارس. مين هاد؟ شكله مقتول. ما بعرف، هلأ منشوف. هاي يا أخي، لساته عايش عم يتحرك. تعال ساعدني نشيله. يلا على مهلك على مهلك. شوي شوي يا زلمة، بنرفعه مع بعض. قربوا أكتر، كتير تقيل. مهلك. خدوا على اليسار. حرام حط له شي شغلة تحت راسه. خطيتك يا زلمة. مين عمل فيه هيك يا ترى؟ روح لو سمحت جيب الحصان من هنيك. حرام شو صار فيه.
انت شو رايك؟ شو رايك ناخده على الضيعه؟ لا، على الفندق احسن، اقرب لنا بكتير. تعطيني. طيب امشي بهدوء. دي باعت عالم ليراقبوني؟ مو مشكلة. شو اللي عم تعملوا هون؟ غلطان. عم بتقول غلطان؟ وقف هناك! وقف عندك! قوم ودي له الاكل. ما رح ترضى تاكل شيء. ودي له يلا. مرحبا، كيفكن يا شباب؟ شو جابك لهون؟ أكيم بروغوفيتش، تعرفوه؟ يمكن بنعرفه ويمكن لا. ومين انت لحتى اقول لك انه بعرفه لا اكيم ولا لا؟ قول شو بدك منه. أنت ما دخلك أبدا، وما فيك تسأل شو بدي منه. يلا قوم وابعت خبر لمعلمك، وبوعدك بس يشوفني رح يشكرك. قوم روح ناديله. لا تقرب مني يا حيوان. شو هالصوت؟ كأنكن حابسين مرة. وانت شو دخلك ولا؟ صابني فضول مو أكتر. لا عم يتهيأ لك. طيب ماشي، مثل ما بدك رح أعتبره تهيؤ. اسمعوني منيح. خير زعيم. شو في؟ اسمعوا، عنا مهمة هلأ. لازم نعزز دوريات الحرس يلي بفتشوا القوافل على الطريق، لأنه في اشتباه أنه بين المهربين واحد من جماعتنا. وما في اشتباه أنه واحد من جماعتنا انضم للأتراك؟ لك معقول لسه شاكين؟ ما أنتوا شفتوا كل شي بعيونكم. اسمع يا زعيم، برأيي نمسك يورمالاي اليوم، وساعتها ما في داعي نعزز الدوريات. برأيي إذا منحاكم الخاين بيكون أحسن. ما بعرف القوافل بشو بتفيدنا، بأي قانون لازم نسامحه؟ إيه صح. خلصتوا علاك؟ الأمر واضح وما بده تفسير، وخلوا الشرطة تحاسب المجرمين. مفهوم كلامي؟ ايه مفهوم. ايه مفهوم زعيم. على أحسن يلا. أهلين. نحن جايين لحتى نساعدكم بالحراسة. ما في مشكلة بنوب، خليهم يفوتوا بخاص. أساساً ما عاد نلحق المهربين. فيكم تفوتوا لجوا شباب. وين يورمالاي؟ شو؟ ما رجع معلمكم؟ لا لسه،
ناطرينه. يورمالاي راح يدور على ماريسا. ايه طبعا، هلا هو بده رضا معلمه الجديد. شو يعني معلمه الجديد؟ شو بتقصد يعني بحكيك؟ هلا صار اسمه التركي يورمالاي، ما بقى قائدكم. شو هالحكي عم تحكي انت؟ عنه هيك بوشنا؟ يورمالاي مستحيل يخون القسم، هو منا وفينا. كنت معه من لما بلش بالحراسة، هو حارس حدود شجاع ومغوار، بهالزمن ما ضل حدا إيه مثله. كان بس هلا ما عاد مثل ما عم تحكي. احنا شفناه مع الاتراك ولابس لباسهم، وبسبب خيانته اجينا نستلم الحراسة. راسه لا واقف. وقفوا. طول ما معلمكن مختفي أنا اللي بعطي الأوامر، لهيك بدكن تسمعوني وما حدا يعارضني. بيجي وقته منحاسب الخاين والهربان. شو صار لك فيودور؟ يورمالاي مستحيل يخون ويشتغل مع الأتراك. نحن هلا بدنا نتأكد. بروخر، نازار. نعم. على الدورية. حاضر سيدي. إجنات ستينكا بتروحوا معهم، والباقي تفرقوا يلا. ليش هيك بدك تروحي بسرعة؟ كنتي خليكي كمان يومين. قعدة مدة منيحة، شكراً كتير على الاهتمام. شو هالحكي، بالعكس شكراً إلك إنك تحملتي وضعنا. من زمان بتمنى يكون عندي صديقة مثلك. بهالمكان مستحيل تلاقي حدا فهمان مثل حضرتك، ورح تروحي هلأ بأكتر وقت أنا بحاجة لنصيحتك فيه. بترجاكي لا تتركيني لحالي هيك مع أفكاري السيئة. ليش شو صاير؟ ماني مرتاحة بنوب. يورمالاي سافر وليديا مانا على بعضها، عم تتعذب وتبكي، شكلها عشقانة. بس الحب شي كتير منيح. ايه بس إذا ما رجع لعنا رح يكسر لها قلبها ويدمرها. والحكي بسرك يا أولغا، كتير متوترة. ما بعرف شو الأحسن لبنتي بهيك وضع. مو هذا يلي تمنيته، كان بدي نصيب أحسن. هو مجرد حارس حدود فقير وما معه مصاري. بس مو هيك بتصير الأمور أبدا. أنا كمان كنت متزوجة حارس حدود. حضرتك؟ ايه. كيف؟ انت أكابرية كتير ومعك مصاري ومو ناقصك شي أبدا. مو من مستواك تتجوزي من حراس الحدود. ما فكرت بهيك شي. ما تواخذيني، بس كأني سمعتك قلتي إنك كنتي متزوجة. ايه نعم، بس زوجي توفى. هو كان إنسان رائع، كنا مبسوطين مع بعض. طيب كيف صار هيك؟ فيكي تحكي لي؟ هلأ بدك تعذريني، أنا تأخرت. شكراً على كل شيء. شرفتينا. مع السلامة. كلك ذوق. امشي. مو معقول، شو هالأخلاق يلي بتملكها؟ معقول ما في قيود بالحب؟ إجنات، هذا هو الطريق؟ هذا الطريق مختصر، لأنه طريق الغابة كتير صعب وموحش، وبياخد وقت أكتر كمان. القوافل ما بتمشي فيه أبداً. عن جد؟ وقفوا! شباب، في أثر عربايات. يمكن حدا مضيع الطريق. ايه صحيح، هذا اثر عربايات. ما بظنهم مضيعين، هن اجوا من هذا الطريق قصداً. شوفوا على هذا العشب في أثر كمان. هن مروا من هون قبل ما نطلع بالدورية. اها. شو يا ستينكا؟ نحن ليش ما شفنا هاي القافلة اليوم؟ وكيف عرفوا انه من هون بيجوا دورياتنا؟ بجوز في حدا منبهن. صار معروف مين هو. إذا قصدكم يورمالاي، هو مستحيل يخون. قلت في حدا منبهن؟ مين هو؟ ما بعرف، بس هو مستحيل يساويها. ما بيساويها؟ لك مين سواها انت؟ وين كنت امبارح بالليل؟ شو؟ عم تتهمني بالخيانة يا واطي؟ هي ما كان ناقصنا غير انه نعلق مع بعضنا. لازم نلاقي القائد تبعكم بالاول، بعدين بنتفاهم على كل شيء. شو مفكرها سهلة؟ نحن شفناه مع الاتراك، صح نازار؟ شفناه بعيوننا التنتين يا شباب. لازم نروح على قصره ونسأل سفيرهم عنه. ماني مصدق هالشي، مستحيل. ليش معلق على هالكلمة ماني مصدق؟ ماني مصدق، لازم نحل هالقصة. خلينا نروح لعند الأتراك. إذا ما كان موجود بالقصر معناها مو هو الخاين. ايه بس بالأول لازم نخبره للزعيم بهالحكي. والأحسن إلنا إنه الزعيم يروح معنا لهنيك. حكي صح؟ امشي يلا يا شباب.
خبرني كيف لقيتني يا محتال، مع اني متخبي منيح. فيك تقول بالصدفة. شلون يعني بالصدفة؟ ما توقعت شوفك يا بيترو أفيربيانيتش، ما توقعت. خلاص لا تستلمني، بلا لا تسميع هالحكي. فيك تناديلي بيترو بدون الكنية. مثل ما بدك. شو يا بيترو؟ شكلك جاي بعد هالمدة مشان دينك القديم، صح؟ فيني بيوتراد، مو مشكلة، بعدين منتفاهم. جايك بشغلة بتفيدك وبتخليك تدعي لي. ليك روح هلا نيل، روح من هون. عم تقلي يا رفيق ابن السفير التركي؟ شكلها مرته مضايقته كتير. ما بعرف، ما عندي فكرة عن الموضوع، بس ما بتوقع متضايق منها لحالها. مو عاجبه الطفل يلي ببطنها، يلي أنا طالبه إنه نطالعها من عند أرتيمي ونخبيها بشي مكان آمن، ومنستنى فترة بس لحتى تولد على الأقل. وبلكي مات الجنين وما ولدته. انت عم تقول انها تعبانة. عم تتعالج وأكيد رح تولد. الأتراك ما بيستسلموا للموت، وإذا اهتمينا بالبنت لحتى تولد وخبيناها منيح، وقتها بنطلب مصاري قد ما بدنا مقابل إنه نرجعون. ما بحب يصير شغل بيني وبين النسوان، بيعذبوا كتير. أنا معك وفهمانك، بس مكان ما فيه مرة ما بيكون في شغف للحياة. بعدين أي شغل في مرة بيجي من وراه مصاري كتير، ولا نسيت؟ قالوا لي شو اللي صار معه. أنا كنت حاسة. عايش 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 يا صبية، عم يتنفس. إذا عايش خلونا نفوته على البيت، ساعدوني نفوته لجوا. يلا يلا انتبهوا منيح، بيكون عم يتوجع. ليديا أنت جهزي التخت والمي السخنة. يلا على مهلك، بسرعة على مهلكم، فوتوا لجوا. ايه انتبهوا منيح. يلا انتبهوا شو عم تعملوا، على مهلكم عليه. شايلينه منيح يا صبية، لا تخافي. على مهلك على مهلك، إصابته مو كتير قوية. شوي شوي. فوتوا لجوا. لهون. ماما شو صار معه؟ ليديا هو ليش ليديا البكر بهالحالة؟ ما بيفيد بهيك وضع. بدنا نسكر له مالك جرحه. شايفة؟ روحي جيبي مي سخنة وشقفة نظيفة. يلا استعجلي. الظاهر ما قدروا عليه.